مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست ضيف شرف في 15 دقيقة. المهنة اللي باش نحكيو عليها في هذه الحلقة تنجم تكون حرفة أو صنعة. الضيف اللي باش نستقبلوه ما ينجم يكون كان سيدة، لأنها مهنة خاصة بالنساء. هي فنانة لكن مش في الغناء ولا في الطبخ، هي مخرجة لكن مش مخرجة سينمائية ولا مخرجة مسرحية، مهندسة زادة لكن مش مهندسة معمارية. خدمتها حكاو عليها عديد الباحثين والمؤرخين، ترجع بينا للحضارة القرطاجية. ما تتقراش لا في المدارس ولا في المعاهد، لكن الغرام هو اللي يهزهم ليها. حبها برشا المجتمع التونسي، والدليل على هذا هو عدم اندثارها وتواصلها رغم تعاقب الأجيال. حتى تكون ناجحة في خدمتها يلزمها تكسب برشا مهارات وتعرف كيفاش تتواصل مع الناس، رغم أنها خدمة صعيبة ويلزمها عديد التضحيات، إلا أنها خدمة تزرع الفرحة والبهجة في قلوب الناس. ما تبخلش علينا بالاشتراك في القناة والضغط على الجرس حتى يوصلك كل جديد، وخلي رسالة كان تحب تتواصل معنا.